de cacahuètes. Hein? Et après, on s'étonne que 20% des Américains soient obèses. C'est vrai, les cacahuètes, c'est pour les singes. J'ai rien contre eux, hein, mais ils se croient partout chez eux. That makes 92 francs, please. Keep the change. Huh? كنت عم أفكر فيكي. معناتها القلب على القلب. صرتي منيحة نورة؟ ايه منيحة كتير. عم حاول انه اطلع من كل ضغوطات الحياة وعم شوف فيلم بيسلي كوميدي. ايه حلو كتير. من قبل ما كنت اضحك على الشغلات يلي بتضحك، بس لما بيكون موقف كوميدي وبتضحك من قلبك بتحس احساس حلو كتير. هيك لازم نعيش معه برواق وبساطة. الحياة حلوة كتير نورة، والحل بإيدك. الضحك والبكي بس بإيدك انتي، يعني انتي يلي بتقرري. اللحظات الحلوة بتروح وما بترجع. مزبوط، مشان هيك قررت غير كل حياتي وطلبت من جود انه نتطلق. شبك ليش سكتت؟ بيجوز هلأ انت صرتي بتعرفي مين بتحبي ومين لا. بتعرف شو؟ حاسة انه رجعت نورة يلي بحبها. طيب بعدين بشوفك وبنحكي. يلا bye bye. مع مين عم تحكي؟ مجرد صديق. ليش عم تسأل؟ أنا بدي إياكي نورة. جود، أنا حسمت الموضوع وأنا لازم أكون قده لهالقرار هاد. وبلكي أنا ما قدرت أعيش بدونك. بس أنت ما جربت لتعرف إذا بتقدر ولا ما بتقدر. وأنتي رح تقدري تكوني قوية وتعيشي بدوني؟ على الأقل إذا ما قدرت ما رح أحس بالوجع. كل شي عشناه سوا رح أتذكره بضحكة، مو أحسن هيك؟ في شغلات كتيرة ما قدرنا نعملها سوا، هذا اللي صار. أنا معك ما حسيت لا بالأهمية ولا بالاحترام، هي هي الحقيقة. اللي برأيك هاد ما بكفي لنتطلق؟ يمكن أنا ظلمتك كتير، بس لازم تعرفي كمان أني أنا ما رح أتخلى عنك. جود لا تمثل، أنا بعرفك منيح. بعرف أني غلطت بحقك وجرحتك، بعرف. أنت كنت بحياتي مجرد غلطة وبتمنى لو ما عشتها، غلطة كبيرة. بتعرف إني عم أشكر الله كتير لأنه خسرنا هالولد لحتى ما نستمر مع بعض أكتر.